Allez, que votre terme. On est dans votre QG. On aimerait inviter M. Benkiran à Paris à une conférence. Ça va, L'invitation, c'est la vôtre. راه الا يمكن لك قلتي لي نمشي معاكم اليوم راه قال لك عرضوه ياكل السفنج تعشى وجايبات. لا واش المغاربه غيبغيوني نجي عندهم والحمد لله بالمعزه وراه لا غنخرج له الوقت ديالو على شغل ما عندهمش.